السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. وياكم احمد كريم فيديو جديد. اليوم محضركم مفاجأة، وهي اشتريت مايكو اخيرا على مودكم وعلى مود طلبات ما صوت. فراح ندخل بتفاصيل الفيديو. واذا كنت غير مشترك في قناتي اسمها احمد كريم، سوي سبسكرايب وفعل خاصية الجرس حتى تجيك اشعارات بالفيديوهات الجديدة. خلينا ندخل الى تفاصيل الفيديو حاليا. هسه وصلت عندنا هاي الدوج جورني 2017. سيارة مضروب السسبنشن مالتها. هتشوف السسبنشن مالتها. هذا السسبنشن مالتها مضروب الخلفي، والدعامية الخلفية ايضا مفقودة. راح نسويها ان شاء الله خطوة بخطوة ونراويكم التصوير مال جميع التصليحات. هذه السيارة مثل ما تشوفون سيارة حلوة ما شاء الله، فقط هاي الضربة بيها والدعامية الخلفية. ان شاء الله نتمنى الدعامية تكون بداخل السيارة. هسه راح ننزلها بالفورك ليفت ونشوف. وهذا ابو عبد الله البطل ويانا. هذه السيارة نزلناها، خبرة ما شاء الله. رأسا ننزلها بعد الخطر من التريلر. هاي نزل السيارة هسه راح ننزلها. This is my amigo. How are you, amigo? Where you came from? Dallas? Yeah, Dallas. Awesome. You live here in Houston? Yeah, in Houston. وهذه السيارة نزلناها الحمد لله والشكر بجهود ابو عبد الله. شوف ايش نحتاج، 1 2. هذا شنو هذا البايب؟ مثل هذا. هذا لور كنترول ارم. لا هذا اللور كنترول. هذا السب لور، هذا الجومو. اي هذا الجانبي. هذا الجانبي ايضا مضروب. كله مضروب. اي مو؟ يا اي والله. وين رايح اصلا؟ طاب جو هذا بالشاصي، شاق الشاصي حرامات. هذا يصير هذا؟ نشوف الصفحة الثانية. والله مقلوع هذا من مكانه داخل جوا بيطلع. بيطلع من مكانه لما تفك هذا هنا كامل. هذا وين مكانه هو هذا؟ البراغي مالته؟ واحد هنا واحد هنا. جيد كل الزين. وهنا يعني شيء كامل يراد له. هذا مكسور كمان. صحوا له ني سسبنشن. اللي يطلب ني سسبنشن كامل حتى يبدله كله. هسه رايح المحل اخواناني، جايتني سيارات وعندي سيارات مثل ما وعدتكم اصور لكم اياها بالفيديوهات السابقه حتى نشوف النتيجه سويه. خليكم وياي. وهاي انا طبيت بالشارع مالتي. شوف اخوان، هاي المناطق اللي هنا كلها صناعيه وزراعيه وتجاريه. فشوفوا اخوان، هاي قبل كانت زراعه، هسه بما انه صار الشارع كله صناعه، كله سيارات ومصلحين، فقامت تنباع القطع بهذا الشكل، يقسموها وتنباع حتى تصير صناعيه. اللي يفتح بادي شاب، اللي يفتح ميكانيك شاب. شوفوا هاي اخوان، هاي الساحه اخذوها وقاموا يخلون هاي الاعمده مالتها حتى يسيجوها. شوف هاي دفنوها، هاي جديده دفنوها وخلوا كراش كونكريت حتى تصير القاع قويه. وهذا وصلنا المحل. وهذه السيارة اللي شفتوها بالفيديو السابق اللي كانت كلها دم ومنتهية وما تشتغل، وحتى الحديد مالتها من صهر هالقد ما خالين بها حامض. فهاي الدواخل مالتها راح اراويكم اياها. ابو عبد الله كملها. هاي الدواخل مالتها كلها جديدة، اقصد يعني من غير سيارة، مو جديدة بالمعنى. هذه السيارة ركبنا كل شيء مالتها، بقى بس الاجزاء مال الستيرن نشدها ونشد البطانه مال الباب وخلصت. فهسه راح نشغلها ونشوف. ركبنا الجمب ستار عليها، خلينا نشغلها هسه ونشوف. والله كنت اخاف حتى ادخل بداخلها، بس ما شاء الله عليه ابو عبد الله كملها بشكل رهيب. بسم الله الرحمن الرحيم. اشتغلت سيارة، المحرك ما شاء الله مالتها صافي جدا. طبعا صدق او لا تصدق، حتى تشيك انجن ما بيها، تشيك انجن ما بيها سيارة. هذا الاير باج مشتغل لانه ما موجود الاير باج، ما شاديه.
وهذه السيارة من داخلها يراد لها تنظيف بعد، لكن شي على شي كملت سيارة وحلوة الحمد لله والشكر. هاي الإنارة مالتها كل السيارة مشتغلة، كل الكهرباءات مالتها اشتغلت الحمد لله والشكر. مثل ما تشوفون المحرك صافي مالتها، اللايتات شغالة. هذه وحدة. وهسه نرجع على الدوج الرام، هم نشغلها ونشوف اللي سويناه بيها. اذا تذكرون كانت ضربتها قوية من قدام. شوفوا اخوان الفريم كله رجع، الفريم الامامي الريبار رجعناه جديد، او العفو بدلناه جديد. السيارة بما انه هي سودة كلها سودة، جبت لها اللايت مالتها التريم مالتها اسود مثل ما تشوفون. طبعا اللايتات مالتها جدا رخيصة. الزوج تقريبا زوج اللايتات ب $100 من اي باي، فرخيصة جدا، غراضة رخيصة. البمبر الامامية اشتريتها نفس لون السيارة. اذا تذكرون كانت هاي الحديد احنا صحيح شيلمان بالعراقي. جبت لها مالتها البلادية الاصلية السوداء، صبغناها وكملناها بيها. كم قطعة نقص طلبتهن، بدنا ننتظرهن حتى نشد القطع مالتها كلها. شوفوا اخوان هاي البمبر مالتها مصبوغة، هذا البراكيت مال البمبر هذا اشتريته جديد. الويل مالتها التاير لازم نبدله، هذا التاير مالتها السبير شديناه. شوفوا السبير منازل اخوان، جماعة العراق يفتهموني. هاي السيارة هم تشتغل والحمد لله كلش حلوة. هذه السيارة خلينا الجمبر عليها، هسه راح نشغل. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اشتغلت سيارة الحمد لله والشكر. اشتغلت مثل الورد. محرك طبعا عليها هيمي 5.7. شوفوا العلو مالتها اخوان، باع الستيب مالتها. وهاي صعدنا بيها. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف الباتر اخوان مالتها منتهي، لانه الداشبورد يرجف مثل ما تشوفون. كل شي شغال بيها الحمد لله. خلينا نشوفها تشتغل. هاي الكاميرا مالتها تتحرك الحمد لله. هاي السيارة طبعا جبت لها فوق لايت LED من اي باي، يخبل كلش حلو. اول مرة اشوف هيجي فوق لايت حلو. شوفوا اخوان هو مالتها يجي عادي، جبت لها LED ومن النوع الغالي. هاي السيارة كملت الحمد لله والشكر. ان شاء الله نصور لكم المرحلة الأخيرة من شد البمبر ونطلع بيها السيارة. وصلتني هاي المرسيدس AMG، هذه الزبون اشتراها. طبعا شوفوا شلون نصبة حلوة وشلون ناصية، شلون مواصفات تخبل. V8 المحرك مالته، لكن للأسف المحرك مالته محروق، يعني الجو البنيد معالمه ضايعة مع كل الأسف. بس سيارة هي تخبل والله، سيارة كنصبة كشكل كلش حلوة. نشوفها من ورا. هذه السيارة ما تشتغل، نزلناها بالفورك ليفت، وهسه اجى الولد عماد الكناني راح يصعدها. راح نصعد لها على التو تراك وياخذها. شوف الدواخل مالتها اخوان، هي السيارة سنة يمكن 2006، لكن باع الجمال مالتها شلون حلوة. شوف الجمال اخوان. هاي راح تاخذ لها وقت طويل حتى يصلحوها ويبدلوا لها المحرك ويبدلوا لها الكهربائيات. وهذه السيارة نزلناها على التو تراك مال عماد. شوف اخوان نصبتها شلون حلوة، ايش قد منصيها وايش قد حلوة. طبعا هاي AMG اصلية AMG،
شوفوا الباكج مالتها، الويل مالتها اي ام جي، شيء خرافي. وهذا عماد ويانا رجع من العراق بيه ريحه العراق. الحمد لله على سلامتك حبيبي. هذه السياره صارت جاهزه للشحن. هسه الخطوه الثانيه نشحن السياره الثانيه اللي هي ذيك الدوج تشارجر، اذا تشوفوها ار تي. هسه نشحنها ورا هاي ان شاء الله. مثل ما تشوفون النتيجه كملناها، راح نبدلها تايرات جديده. واليوم بدنا نشتغل بهاي الدوج الرام. اليوم راح نسوي فد طريقه بسيطه وسهله تغير خلقتها من ورا. هذا ابو عبد الله دا يشتغل هنا. شوفوا اخوان، شيلها ابو عبد الله. لزقتها؟ شوي. لزقها. هاي الطريقه الاولى لهذه السياره. راح نغير الكتابات مالتها، راح نكتب عليها رام مثل ما تشوفون. ابو عبد الله مهندس ابو عبد الله ما شاء الله عليك. هذه شوف الاي، هذه الاي مقابل السهم اللي هنا اي عشان تطلع حلوه. حلو. شوفوا اخوان، هاي الاحرف مال رام اخذتها من اي بي. طبعا تخبل، شوفوا اللمعان مالتها ولو بها طبقه اصابع صار، بس تغير من شكل السياره من ورا جدا تغيره. شوفوا راح ارجع لي ورا، شوفوا شكل السياره شلون صار حلو. شوفوا اخوان، شوفوا شلون تغيرت سياره، فشي روعه والله، فشي خرافي صارت. وهذا فايق شرايج انا فايق راح يشتريها. ايش قد؟ 6000 يعني شي شدينا واذا نشيل العلامه 4 ونص. حقيقه ما بيعيش ترى ابو عبد الله تزعل. لا والله يا فايق خرب واسي. سياره سعرها 18000 يعطيني 6000 صايره عمي. 2015 عمي هذا. السياره صارت جدا حلوه. ان شاء الله ان شاء الله اوافيكم بالنتيجه بعد ما تخلص السياره وتشوفون الاضافات اللي راح اخليها عليها. واليوم عندنا انقاذ للفورك ليفت مال فايق. وهاي الفورك ليفت بالخير عليه جابها جديده وغرزت خطيه. هاي صار بيك؟ هو غرزت مو بالساحه. لا غرزت تدري ليش؟ لانه كسرت بالدوج الرام. وهذا ابو عبد الله دا يسوي له انقاذ بالفورك ليفت. شوف الفورك ليفت مالته ايش قد حكيت عليها بابا، شلون وحش والله وحش. ما شاء الله الحمد لله. هذا ولا تروح لي غاب بعد. هاي القاعه هنا كلش رخوه. وهاي راح نطلع الفورك ليفت وانقاذ راح نسوي لها. ارجع وعتها. اي ارجع بعد شوي اكثر. هذا روح. يا الله. اوه انقطع الزنجيل. وهاي راح نكرر العمليه مره لوخ. قول يا الله. روح. ايه يا الله يا الله يا الله. هاي اضرب بريك لو ماكو بريك. اليوم اجتني هاي السياره راف 4 اللي يشوفوها خلفي. سياره 2017. السياره طبعا تفاجات بالمواصفات اللي بيها، فشي كلش حلو. خليكم ويانا خلينا نشوف تفاصيل اكثر. وهذه السياره مثل ما تشوفون اخوان وصلت الحمد لله والشكر الى ارض الوطن الغالي. طبعا السياره بيها مواصفات يعني ما شافها بسياره ثانيه صراحه. سياره طلعت اكس ال اي، اخذتها من الاوكشن بدون ما اشوفها وبدون ما اقلبها، فقط اخذت نظره خفيفه على الصور مالتها، بس ما اعرف شنو بداخلها وما اعرف شنو تفاصيلها. الحمد لله والشكر طلعت السياره رائعه جدا. صح تشوفوها مثل ما تشوفون هنا سياره مفسخه بالكامل مثل ما تشوفون. السياره فاتحيها شركه التامين الانشورنس. وطبعا ايدي على قلبي بعد ما شفت السياره ودفعتها قلت ان شاء الله يا رب تكون يعني الغراض مالتها داخله. لان مثل ما تشوفون يعني اقل قطعه هنا بامريكا غاليه، اقل قطعه يعني ممكن تحصلها ب 50 ب 100 دولار. فشوفوا اخوان مفسخيها بالكامل. المولدنج مال التاير هذا الترايش اللي تشوفوها مفتوحه بالكامل ما عدا الدواخل. طبعا هسه ادخل لكم داخل السياره ونشوفها. هذه السياره مثل ما تشوفون بها هيل دامج، ثلج حالوب احنا نصيح له بالعراقي. اللايتات ما موجوده، التيل لايت ما موجود، الترايش هاي بالاسفل ما موجوده.
السلايد انا طبعا ايدي على قلبي طلع بيها سلايد سن روف، الحمد لله طلع ما مكسور. البقلايتات التيل لايت الخلفي المولدنج مالتها كلها مفسخيه. شنو القطعه البلاستيك بيها مفتوحه. لكن ندخل الى الداخل هسه. شوفوا اخوان حتى السقف فاتحين. هذا السنسر ايضا هذا لا تشوفون هذا بالداخل ما اعرف ماله وش والله هذا سنشوفه. هاي الفيش مالته هذا السنسر مال جامه اللين ديبارتشر وبي كاميرا. طبعا مثل ما قلت لكم تفاجأت بالمواصفات اللي بيها، مواصفات روعه. الكوشن مالتها جلد، اللون صحراوي بيت زعفران. شوف هنا السياره اكس ال اي يعني كامل مواصفات. طبعا مو 4x4 ما اقصد بالكامل بال 4x4 اكو منها جتي 4x4 هذه فقط اكس ال اي بدون 4x4. شوف اخوان شلون مفسخيه شلون واهس فاتحين البلاستيكات والكفرات كلها. لكن سياره الحمد لله والشكر اشتغلت بدون اي مشاكل. خلينا نشغلها هسه نشوف. هذا السويتش مالتها بصمه. والله تفاجأت يا اخوان ادور على السويتش طلعت بصمه. بسم الله الرحمن الرحيم. اشتغل السياره الحمد لله والشكر. طبعا هذا تشيك انجن، هذا يا اما فيشه فاصليها يا اما سنسر مفتوح يا اما من الباتري. نوبات الباتري ميت وهي باتريها ميت خليت الجمبر عليها فاشتغل عندي تشيك انجن. لكن سياره مثل ما تشوفون صوتها يبين بالكاميرا خشن لكن هي صوت مالتها كلش ناعم. المحرك مالتها حادثها فقط هيل دامج. سياره كلين تايتل مثل ما تشوفون الهيل مأثر عليها هوايه. اللي راح اسويه اني راح ابدل الاجزاء الرخيصه بيها اللي تتحمل يعني سياره تتبدل مالتها. هذا البنيد اخذته ب 120 دولار، الفندر مالتها ب 40 دولار. راح ابدلهن واصبغهن واعوف البقيه مال هيل دامج. هذه الصفحه شوي متاثره اكثر من ذيك الصفحه مثل ما تشوفون هنا، لكن راح اعوف هاي الصفحه. هذه الصفحه جديده ما شاء الله، جديده الصفحه مالتها ما بها ولا قطره هيل ولا اثر موجود هنا. بالنسبه للراف 4 خلينا نروح على سياره ثانيه. هذه الشارجر فسخناه. هذا تذكرون الشارجر بارت يعني ما تسجل هنا بامريكا ففسخناها، اخذنا من عندها هواي غراض. وصلت عندي هذه الالنترا، هذه كانت مضروبه بالبكم هاي 2017 ضربتها منا اماميه، لكن عندي طلع فد شغله كلش ما حلوه. خل ارجع الزوم شويه شوف اسويه. طبعا الايرباج مالته طاق مو فد مشكله، عندي الايرباج مالته. هاي الشخطه بسيطه هنا تروح بالبولش. صبغت البمبر الامامي والفندر اللي هو كامولغ احنا صحله بالعراقي والبنيد. بس بقت شغله اللي هي ضوجتني صراحه مثل ما تشوفون هنا. الاذن مال المحرك الانجن ماونت مكسور. ومين مكسور؟ من المحرك. شوفوا اخوان من المحرك مكسور. راح نشيل هاي القطعه الجزء مال المحرك هذا اللي تشوفوه قدامكم، هذا راح نشيله ونبدله بجزء اخر. وجبت لها الانجن ماونت هذا هم راح نبدله. لكن شيء على شيء سياره تشتغل الحمد لله والشكر. رادياتر كوندنسر هذني الامور كلها جبت لها اياها. ان شاء الله راح نشدها وتخلص وتجهز للبيع. عندي هذه الدوج الجورني اذا تذكروها، اجتي مضروب السسبنشن مالتها. هذا السسبنشن مالته كله بدلناه. هاي طبعا للكاستمر الزبون عندي مو الي. كله بدلناه بمستعمل لكن نوعيه اصليه يعني ما سياره تفصيخ. الحمد لله والشكر. سياره رجعت رنان درايف تشتغل. مثل ما راوتكم طبعا النتيجه مال دوج تشارجر خلصت وبعتها والحمد لله والشكر شغاله وكل شيء ما بيها. هاي الدوج الرام اليوم راح نشد البكم مالتها. البكم المقدمه كلها مفتوحه راح نشدها كملت وجهزت وهمين اصور لكم اياها ان شاء الله. خلينا نجي على الخال ابو عبد الله دا يشتغل بسياره هنا ما اعرف ايش دا يسوي بيها صراحه. ابو عبد الله شنو هاي السياره كان بيها؟ كمبرسور اي سي كومبريسر بعد شنو بعد بيها؟ لور كنترول ارم. هاي الغراض مالتها. طبعا الغراض مال مارسلز غاليه صراحه. هي موديلها اتوقع 2010 هاي، لكن الغراض مالتها جدا غاليه. يعني شوفوا بس الاي سي كومبريسر
واللور كنترول ارم اثنيناتهم كلفن تقريبا $800 ابو عبد الله. $950 ما عدا الشغل مالته والسيرفيس. اذا تحبون اصور لكم فيديوهات مختلفه او فشي عاجبكم اصوره، خلوا لي تعليقاتكم جوا وخلينا نسوي استفتاء حتى ننزل فيديوهات بشكل مختلف. فاحتاج ارائكم اذا تحبون نغير بالفيديوهات شويه، خلوا لي تعليقاتكم بهذا الفيديو. اشوفكم فيديو جديد اخر. تحياتي لكم، اخوكم احمد كريم، مع الف سلامه.